الخشب، الهوسه، اسفين على الهوسه طبعا. يا رجل. بس طلعتنا مستعجلة. يلا. وجيبوا لزق. وهاي الولد ثلاث شوايات. سمشتين ووجنحه. طبعا هاي شيف مالنا، ابداعاتك. والله اليوم جايين احنا وجايبين لكم هذا. شنو هذا؟ البرياني. حلو حلو. عدل ومغطينا. سد لنا هاي. لا. هاك شوف ذاك، شوف. لنا اليوم الحمد لله الولد قاموا يجرجرون بروحهم. اي عباس تعال. طبعا حارة، ما لكم علاقة باللبس. جو حار حرار حرار. روح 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 روح. انا لا دخل، لا هاي جايبين نرجيلي. يلا روح روح روح. هذا لقفته اكثر واحد تعبوا لي اياه، اكثر واحد بطل عريده يتعب يوسف. صباح الخير. صباح النور. روح ادفع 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 ادفع، شايف صح؟ ادفع يلا. شو تقولون، لازم عليه لازمه؟